توقعاتك برج الجدي شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 2 ديسمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الجدي، طبعا اليوم بالنسبة لمولود الجدي عم بيكون عندك بهيدا الوقت انتظار لبعض التغييرات المهنية، عم تنتظر اليوم تغييرات، عم تنتظر اليوم جوائز. فاليوم بالنسبة لك اليوم مليء بالإنجازات المالية والمهنية. هيدا وقت عم بيكون عندك إنشاء جميل عم تدعم فيه بعض القرارات، في إمكانية اليوم إنك تربح من الأسهم والاستثمارات. مولود العشرين الأولى، اليوم أنت قادر على تحقيق أهدافك المالية، اليوم عندك طرق ممتازة لجلب بعض التغييرات الهامة، عم بيكون عندك إمكانية ربح من الأسهم، إمكانية ربح من بعض التغييرات. فاليوم بالنسبة لك الحياة المنزلية عم بتكون رائعة، ممكن اليوم أنه تشهد مرحلة فيها تغييرات. مولود العشرين الثانية، اليوم علاقتك مع رؤساء العمل عم بتكون داعمة لك، ممكن اليوم أنك تنجز خطوة باتجاه بعض الأشخاص. هيدا اليوم عم بيكون عندك بدايات ملائمة جدا، معقول أنه اليوم يساعدك هيدا الجانب لإنشاء حدث جميل ما بينك وبين شريكك العاطفي. طبعا اليوم عم مولود العشرين الثالثة عم بيكون عندك فرصة لوصول شخص لمنزلك، ممكن يكون شخص مسافر، شخص بعيد، فعم تقدر اليوم انك تحصل على بعض الجوانب الهامة اللي ممكن تدعمك بهيدا الوقت. اليوم على الجانب العاطفي لمولود الجدي عم بيكون عندك فرصة لتستمتع بصحبة شريكك العاطفي بعد فترة من الانفصال. اليوم عندك وقت كتير كبير من المشاركة في مشاعرك، تقدر اليوم تعبر عن رغبتك في استقرار هيدا الارتباط بأي خطوة، فممكن اليوم يكون اللقاء المباشر هو لقاء جيد ومناسب إلك. رقم حظك الرقم 7، ولون حظك اللون الوردي. بتمنى لك يوم سعيد.